أزول أزول، السلام عليكم خياتي العزاز، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم رانا رايحين نديرو un gratin كي يجي بنين هايل ساهل، يوجد في وقفه rapide وبنين، bien sûr بنين. voilà، نجوزو للمقادير تاع هاد الكغاتا البنات. لهنا عندنا كمية تاع la viande hachée كيما راكم تشوفوا. لهنا عندنا تاني شوية تاع les fruits de mer وعندنا شوية تاع les champignons. voilà، لهنا البنات نجيبو المقله تاعنا، نديرو فيه شوية تاع الزبدة كيما راكم تشوفوا، شوية تاع la margarine. voilà، ندوبو هذيك la margarine تاعنا كيما راكم تشوفوا. voilà، ومن بعد نجيبو هادوك les champignons تاعنا نقطعوهم. البنات اللي عندها des champignons مقطعين ام يديروا مقطعين، انا هكذا جاوني هادوك les champignons تاوعي على بها قطعتهم. bon، نقليو هادوك les champignons كيما راكم تشوفوا. voilà البنات، نقلوهم شوية لهنا. بعد ما تقلاو معانا نحوهم، نجيبو طبسي ونحوهم هكذا بجيه، نحطوهم بجيه. voilà، وهذيك الزيت هذيك، عفوا، هذوك الدهون، هذيك la margarine اللي بقات معانا، نجيبو هذوك les fruits de mer هما تاني تنقلوهم البنات. لهنا les fruits de mer لازم نزيدو شوية للنار، النار لازم تكون زايدة شوية parce que les fruits de mer يطلقوا هذاك الماء تاعهم كيما راكم تشوفوا. نديروا لهنا قريصه قليله تاع الملح، عفوا. ومن بعد لهنا شوفوا بعد ما تشربت كامل، نشفوا كامل هذوك les fruits de mer وتقلاو معنا كما راكم تشوفوا، نجيو ونحوهم بجيه هما تاني داخل طبسين كما راكم تشوفوا. في نفس المقله نزيدو تاني شوية تاع la margarine ونقليو هذيك la viande hachée تاعنا. voilà، ندوبو هذيك la margarine في نفس المقله اللي قلينا فيه les fruits de mer وهذوك les champignons. voilà، كيما راكم تشوفوا ندوبو هذيك la margarine ونجيبو شوية تاع هذيك la viande hachée تاعنا كيما راكم تشوفوا. لهنا كمية تاع la viande hachée قليله خلاص، ماشي حاجة. voilà، نحلوها البنات في المقله كيما راكم تشوفوا، نحلوها كامل. voilà هكذا. voilà البنات هكذا. لهنا دوكا هاد la viande hachée نديرو لها شوية تاع les épices وشوية تاع الملح. voilà، الملح ما نكتروش بزاف، نديرو على راس المغرف باش ما يجيناش الكغاتا تاعنا مالح بزاف، parce que après رايحين نديرو les fromages وعلى بالكم ما كيفاش. لهنا درت على راس المغرف ملح وعلى راس المغرف فلفل الكحل. هذا واش درت، نقليوها مليح. هاي ليك la viande hachée تاعنا قلات très très bien، نجيبو نحوها هي تانيت بجيه. voilà كيما راكم تشوفوا. voilà، دوكا نجو نديرو la béchamel تاعنا، نحطو هاد الطبسي تاعنا بجيه. لهنا نجيبو une casserole نديرو فيها زوج مغارف معمرين مليح تاع فرينه كيما راكم تشوفوا، معمرين bombés. voilà، نزيدو لهم زوج مغارف تاني معمرين تاع la margarine. voilà كيما راكم تشوفوا، زوج مغارف تاع الفرينة وزوج مغارف تاع la margarine. voilà، دوكا نشعلو للنار. voilà كيما راكم تشوفوا، ونخليو كامل هذيك الفرينة وهذاك la margarine يتحمصوا، دوب هذيك la margarine مع هذيك الفرينة تتخلط ويتحمصوا très très bien. ومن بعد باش نجيبو voilà هاي ليك النتيجة اللي تحصلنا عليها كيما راكم تشوفوا. voilà هي ليك دابت هذيك la margarine وتجانس الفرينة، تجانست مع هذيك la margarine، حمصوها هكذا شوية. ومن بعد دوكا نجيبو الحليب. voilà لهنا لهاد الكمية استعملت نص لتر تاع الحليب. Voilà، نخلطو كيما راكو تشوفوا. Voilà، نديرو حوالي كاس تاع الحليب، نخلطو مليح باش تذوب هذيك الفرينة، باش ما نتحصلوش على التكتلات كما راكم تشوفوا. ومن بعد باش نضيفوا الكمية اللي بقات تاع الحليب. Voilà، لهنا هاوليك زدنا كامل هذاك الحليب تاعنا. ومن بعد دوكا نجيبو un fouet البنات باش دوب كامل هذيك الفرينة في هذاك الحليب كيما راكم تشوفوا. ونبقاو نخلطوا بالكو تغفلوا عليها البنات. Voilà، هاي ليك بعد ما عقدت معانا كيما راكم تشوفوا. Voilà، هاي ليك نتيجة راكم تشوفوا بعد ما عقدت معانا. دوكا نجيبو كمية تاع الفرماج، هاي ليك مغرف تاع فرماج. Voilà، لهنا نزيدو، عفوا البنات، لهنا نزيدو شوية تاع فلفل كحل كيما راكم تشوفوا، ونزيدو على راس المغرف les épices تاع الفرماج. يتباعوا عند اللي يبيعوا لوازم، عفوا اللي يبيعوا الاعشاب، قولوا له اعطينا الاعشاب تاع الفرماج، les épices تاع الفرماج عفوا. Voilà، لهنا هاي ليك بعد ما c'est bon وجدت معنا هذيك la béchamel كيما راكم تشوفوا. هاي ليك النتيجة اللي نتحصلوا عليها. شوفوا جات خطره، جات هايلة. هاي ليك la béchamel تاعنا. Voilà كيما راكم تشوفوا، شوفوا تجي هايلة كيما راكم تشوفوا، ما كان ني تكتلات ني والو، هذاك الفرماج داب كامل معانا. دوكا نجيبو هادوك les fruits de mer كيما راكم تشوفوا. Voilà، هامليك نزيدوهم لهاد الخليط تاع la béchamel، نزيدو هذيك la viande hachée وهادوك les champignons كيما راكم تشوفوا. Voilà، ونخلطو كلش مع بعض. Voilà، نخلطو كلش مع بعض كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نجيبو les verrines تاعنا، les moules اللي يدخلوا لل four. لهنا اذا حبيتو ديروا هكذا individuel ديروا، اذا حبيتو ديروا un plateau يكون كبير ديروا كبير كيما حبيتو. انا لهنا درت باش كل واحد يدي اسمو تاعو، la part تاعو هكذا. Donc نفرغو كامل هذاك الخليط في هذوك البلاطو تاعنا، les verrines تاعنا اللي دخلوا لل four كيما راكم تشوفوا. Voilà، لهنا فرغنا كامل هذيك الكمية. Voilà، دوكا نجيبو فروماج، نديرو لهم شوية تاع فروماج من الفوق كيما راكم تشوفوا هكذا، شيدار، شوية تاع شيدار. Voilà، ونديروهم داخل ال four غير ياخذوا لنا غير التحميره، هذا ما كان كلشي طايب. Voilà، هاي ليك النتيجة اللي تحصلنا عليها البنات. تحصلنا على الكغاتا يدوب في الفم، هايل، واحد البنه يا البنات، واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة يا البنات. وما تنساونيش ب j'aime و commentaire وتابونيو في القناة اذا ما كنتوش abonnés، وتضغطوا على زر الجرس ليصلكم كل جديد، وبقاو على خير.